حاضر. ربنا على يرزقك يا حسب ابني. التلاجة ما فيها ايه. انت في كل ده ما شغلتوش؟ ده كل ده صوت المايك ده. انت ما شغلتوش ليه يا محمد؟ ما اعرفش، المفروض ان انا شغلته والله، ولا هو كان شغال وطفى. السلام عليكم، اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. معكم محمد علي من قناه نجرب وفيديو جديد. مش عايزين ننسى اخواتنا من الدعاء يا جماعه، الوضع من سيء لأسوأ، فان شاء الله احنا ما قدامناش غير الدعوه والمقاطعه، وان شاء الله ربنا ينصرهم على اعدائهم واعداء الدين ان شاء الله. ان شاء الله. طبعا انتوا شايفين كادر مختلف، معايا حد وفي العربيه، هتعرفوا كل حاجه، بس اللي مش مشترك في القناه يشترك ويفعل زر الجرس. لايككم الجميل، ويلا نبدا الفيديو. طيب، فيديو النهارده مختلف قوي. يعني اولا الشكل بتاعه، الكادر بتاعه في عربيه، ومعايا صاحبي الجميل مصطفى صاحب قناه جوعتني. حبيبي يا ابو علي، حبيبي يا اخبارك درش. ايه؟ اهلا بيك واهلا بجمهورك الجميل. حبيبي حبيبي. النهارده بقى يا عم مصطفى هنعمل ايه؟ مم. هنروح المطعم تفويله، اعمل شويه سندوتشات جديده. انا عايز افول الصراحه. هنفول يا باشا، ولو العربيه محتاجه ممكن نفول برضه. اديها. هم عندهم كام، 90 ولا 92؟ لا، هو 50 و70. انا هاخد ال70 وهي تاخد ال50. وكمان هنحلي بحاجه كده جديده على القاهره كلها، اديني فهنروح نجرب مع بعض. اديني. فيلا بينا. يلا بينا. لا ما تقلقوش، ما عندكوش مشكله لا في الصوت ولا في السماعات. هي كل الفكره ان احنا بعد ما جبنا الاوردر وصورنا شويه حلوين كده، اكتشفنا ان المايك ما كانش شغال. فهنا التفويله كان عامل عرض 4 سندوتشات جداد كلهم تشيكن، فاحنا جبنا منهم ده اول سندوتش معانا اللي هو التشيكن فرنساوي 50 جنيه. تعالوا زي ما انتوا كده شايفين سندوتش عيش فرنساوي كده وقطعتين ستريبس، وانا شايف كده في صوص جبنه وخس. شايف حاجه تانية مصطفى؟ انا شايف ده صوص الرانش اعتقد، او صوص الجبنه. ده صوص الجبنه، وفي الخس وبس، وقطعتين الاسترابس. طيب خلينا نجرب كده ونشوف ونقول بسم الله. طيب تقييمنا للسندوتش كان عجبنا، تتبيلة الفراخ كانت حلوة، ولكن صوص الجبنة ما كانش تقيل كفاية وما كانش واضح. ومصطفى كان عنده اعتراض على موضوع السعر، كان شايف ان 50 جنيه كتيرة شوية عليه. انا كنت شايف ان هو قيمة مقابل سعر معقول بالنسبة للاسعار اللي موجودة دلوقتي. بس ما عدا ذلك هو كتتبيلة وكساندوتش، وانا كنت شايف ان هو كمية كويسة يعني. ف تعال نشوف تاني ساندوتش معانا. تاني سندوتش معانا هو التشيز تشيكن بسعر 70 جنيه. طيب هو السندوتش زي ما انتم شايفين كده فيه 2 موتزاريلا ستيكس وقطعتين ستريبس وقطعتين، في حاجة عندك في قطعتين خيار مخلل والصوص الجبنة بس، والخس المتقطع. خلونا نجرب كده ونشوف بسم الله. قلنا نجرب الموتزاريلا ستيكس كده لوحدها نشوف هل في طعم ولا بتشد ولا ايه، بس اكتشفنا ان هي ولا ليها طعم ولا بتشد ولا ليها لازمه في الاضافه اصلا يعني. فالساندوتش اجمالا اصلا ما عجبناش. هي فعلا كده الموتزاريلا ستيكس ما عملتش اي حاجه غير ان هي زودت السعر، لكن الطعم لا. تالت ساندوتش معانا هو التشيكن كلاسيك، وده بسعر 55 جنيه. تعال نشوف بيتكون من ايه. تالت سندوتش اهو زي ما انتم شايفين كده، مفيش غير شوية الخس وصوص الجبنة والخيار المخلل والقطعتين الستريبس. يلا بينا نجرب بسم الله. السندوتش ده عجبنا احنا الاتنين جدا جدا جدا، واضافة الخيار المخلل وديته في حتة تاني خالص. يعني هو تقريبا شبه الفرنساوي بس باضافة الخيار المخلل، و5 جنيه فرق. لا السندوتش يستاهل بصراحة. على اللي بعده. رابع سندوتش معانا واخر سندوتش من مطعم طفيلة، وهو تشيكن سموكد تركي، ده بسعر 70 جنيه. ودايما مصطفى هو اللي كان بيساعدني ان انا اصور السندوتش من جوه عشان نشوف تفاصيله ايه. ودي كانت لحظة اكتشاف ان المايك مش شغال، وهنا كانت الصدمة. انت كل ده ما شغلتوش؟ ده كل ده صوت المايك ده. انت ما شغلتوش ليه يا محمد؟ معرفش، المفروض ان انا شغلته والله، ولا هو كان شغال وطفى. ما طفلش.
طيب زي السندوتش كده زي ما انتم شايفين، في قطعة ترك مدخن، وقطعة اونيون رينجز، وقطعتين الفراخ، الخيار المخلل والخس وصوص الجبنة. طب تعال ندوق كده ونشوف. بسم الله. لا السندوتش ده اقل سندوتش تقريبا فيهم، يعني اقل من البيزك اصلا، يعني اللي هو مفيهوش اضافات، ده اقل منه باضافاته، لان الترك ده خامته ضعيفه قوي جدا ملهوش طعم اصلا كواليتي وحشه. خالص. والاونيون رينجز انا مش حاسس بيه، يعني ما فيش طعم كده ظاهر، ولا لا يعني فعلا اقل واحد فيهم. تقييمك؟ مش هديله تقييم لانه ملهوش ان انا اقيم. ده الاتنين اللي فاتوا، او التلاتة اللي فاتوا السادة احلى من ده بكتير. يعني هديله 3 من 10 عشان العيش، بس العيش بتاعه هو اللي كويس. هو فعلا البطل في التجربه برضو، يعني اجمالا برضو العيش حلو قوي، سواء الفرنساوي او الكايزر. بالظبط. انا هيسنا. اه انت قلت تقييمك؟ ما قلتش. ما قلتش والله. لا خلاص فصلنا. انا عايز اقول لكم يا جدعان ان احنا فصلنا، لان يعني احنا كنا بنصور اصلا فيديو عند مصطفى، هتروحوا تشوفوه لازم يعني ان شاء الله. بتاع تفويله ولا مش عايز تقول؟ بتاع متروس. بتاع مدرو. ده تفويله. انا فصلت يا جدعان. احنا انا فصلنا، فصلت خالص بقالنا قسما ساعتين بالله. بنصور ساعة. وبناكل، فيعني ايه انا مش قادر احط السندوتش في بقي. راح تشوفوا الفيديو ده عند مصطفى، الفيديو بتاع متروس، صورناه انا وهو مع بعض. اشتركوا برضه عنده في القناه، هو مصطفى بيقدم بقى ايه وصفات وطبخات، في مش زي كده ريفيو او كده، لا يعني وصفه جديده، طبخه جديده. لا انت ما بتعملش وصفات جديده يا مصطفى. بعمل على قد ما اقدر. ربنا على يرزقك يا حسب ابني. الثلاجه ما فيها ايه. قصدي ما بتخترعش وصفات، قصدي يعني بتعمل للناس وصفات بشكل مختلف. بقلد او مش بقلد، بشوف وصفات الناس، بعمل الوصفات بتاعت الناس اللي هم الناس المشهورين زي ابو جوليا، زي الناس الجميله قوي دي، وبحاول ان انا اعمل نفس الوصفات بتاعتهم بس بطريقتي انا. بالظبط. فيعني ضروري تروحوا تشتركوا عنده وتشوفوا الفيديو بتاع متروس اللي صورناه احنا الاثنين. فهسيب لكم لينك القناه بتاعته في صندوق الوصف، تشتركوا عنده وتقولوا له مبروك على 1000 مشترك، لسه برضه محققهم من قريب كده، وربنا يكرمنا احنا الاثنين ان شاء الله. امين يا رب. فانا تقييمي كده للسندوتشات ككل تاخد 5 من 10. الاربع سندوتشات فيهم 2 سندوتشين بس هما اللي توب، والاتنين التانيين كده يعني حاسس ان هم محشورين بالعافيه في النص كده يعني. فتقييمي هيبقى اللي هو الكلاسيك، والتاني واحد اللي هو التشيكن فرنساوي. هما دول اقوى اتنين هو عندهم. فعلا اقوى اتنين اللي هو الفرنساوي والكلاسيك، هما الاتنين دول اللي يستحقوا يبقوا ساندوتشات جديده عنده بما انه هو عامل حاجه جديده. انما الاتنين التانيين لا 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 خالص، يعني ما كنتش عملتهم عشان ما تدمرش نفسك من الاخر. طيب احنا حدقنا بقى، تعال نحلي. عشان انا خلاص عايز احل يا منعم. لا ده انا جايب ده كمان جايب لك حاجه يعني جايه من بورسعيد طازه، وما حدش يعرف عنها حاجه في القاهره، ويمكن ده سبب من اسباب ان احنا نعمل الفيديو. تعال نشوف. يلا بينا. طيب الحلو معانا بقى ايه يا عم مصطفى؟ ايه يا حبيبي؟ الحلو معانا حاجه جايه من بورسعيد، حاجه اسمها تمريه وقلبوزه وسمنيه والزلبوبه. الاربع حاجات دول عندهم بتشكيلات وتنوعات مختلفه. اصل الحكايه ايه بقى؟ اصل الحكايه دي في بورسعيد حاجه اسمها التمريه. التمريه دي عباره عن عجينه زي عجينه الفطير. الفطير اللي هو البيتزا. بالظبط. بتتقطع حتت صغيره مكعبات كده هو او بتتعمل مربعات كده هو. بتتعمل حشو عباره عن دقيق وسكر وسميد. صح. بس وتتحشي وتتقلي، وبعد كده بيطلعوها، بتحط عليها سكر، تحط عليها بيستاشيو، تحط عليها الاضافات اللي انت عايزها. شوكولاته، في نوتيلا، في بالظبط. بيستاشيو، في ميكس الشوكولاته، في كذا حاجه يعني. فاحنا جبنا من عندهم حاجتين اتنين بس. وكمان انا شفت فيديو يعني من الفيديوهات اللي عشان افهم ايه هي التمرية دي، يعني في واحد من بورسعيد نفسهم اللي بيشتغلين فيها
قال ان التمرية دي اصلها من نابلس في فلسطين، فتحية لاهل فلسطين. واللي يعرف اي معلومة برضو عن اللي انا بقوله ده هل صح ولا غلط يكتب لي في الكومنتات. ان هي قرية اسمها تمرة او تمرة، فجاي من هنا الاسم ان هي تمرية وكده. ايوه صح. فطيب تعال نشوف كده احنا جبنا ايه في التمرية. فاحنا جبنا اللي هي كبسة التمرية. كبسة التمرية دي عبارة عن رقات من 3 أصناف. صنف اللي هو الكنافة، مش عارف هيبان معاك ولا لأ، وصنف وراق بسبوسة، وراق التمرية، وهي دي التمرية. وبنحط عليها الإضافات والصوصات زي ما احنا عايزين. احنا حطينا إضافات الشوكولاتة والبيستاشيو أو صوص الفستق. سعر كبسة التمرية دي 90 جنيه. طب تعال نشوف اللخبطة دي عاملة ايه. تعال ناخد كده الشوكولاتة الأول ونشوف. طب دي معلقة فيها كل الرقات والطبقات. كنافه باينه قوي. ياوي. وادي الكنافة ظهرت اهي معانا. تعال ندوق. هي حلوه، عامله زي بسكوت الويفر شوكولاته. طعم الشوكولاتة هنا فعلا عامل قالب على طعم الويفر شوية، صح؟ بس طعمها لذيذ، هاديه، السكر بتاعها هادي قوي، ما امم تخلكش تجزع، تبقى السكريات مش عاليه، صوص الشوكولاته هادي شويه. يعني مش عارف، انا حاسه قلب شوية على الكاكاو. هي فيها طعم الكاكاو فعلا. فيها قلب شوية الكاكاو او مم. زيادة شوية الكاكاو. طب تعال نشوف الفستق. دي الطبقات زي ما انتم شايفين. تعال ندوق. بسم الله. امم لا دي اقوى بكتير. عشان صوص البيستاشيو امم حلو، صوص البيستاشيو احلى من الشوكولاته. يعني الصوص قوي، هو يعني اذواق طبعا، بس انا فضلت صوص البيستاشيو عن الشوكولاته. مم. تعديل، احنا مش لاقيين بسبوسه. انا حسيت الكنافه موجوده، الكنافه موجوده فعلا. والبتاع اللي فوق التمريه دي موجوده، هو فعلا والصوص كده كده مفيش ظاهر. مفيش بسبوسه. طيب انت تقييمك ليها؟ انا كحلويات دي انا ممكن اديها 7 من 10، لان انا مش لاقي غير الكنافه، والمفروض هو كان قال لنا ان هي فيها بسبوسه، عجينه البسبوسه، عجينه البسبوسه، وكان قال عجينه بسبوسه، عجين بسبوسه. عجينه بسبوسه. انا ما اعرفش ايه عجينه البسبوسه، يعني هل دي اللي هو السميد نفسه، مش اسمه سميد اه البسبوسه؟ الدوق دي، دي اه البسبوسه ولا ودي ايه، السمين. بس احنا مش حاسين بطعم. بس هو قال لنا كده عجينه بسبوسه وكنافه والتمريه والصوص عليها على الوش. لا انا تقييمي ليها يعني 5 من 10. يعني هي احلى حاجه فيها هي التمريه نفسها، لان هي كده من بره كده مقرمشه مكان كريسبي التحمير مقرمشه او كده. بالظبط. مم. ومن جوه كده اللي هو الحشو اللي قلت لكم عليه، اللي هو الدقيق والسكر والسميد. يمكن هو مديها حتى في الحلاقه بتاعها مش محلي قوي او مش مسكر قوي، فمش مجزعه. تعال نشوف اخر حاجه معانا واتقل حاجه معانا، هي كلبوزه المطرقعه. مطرقعه. وهي باين عليها قوي ان هي كلبوزه ومطرقعه. طيب دي بتبقى عباره عن رقات جلاش. انا مش عارف بصراحه هل محشيه حاجه ولا لا، بس يعني زي ما انتم شايفين كده رقات جلاش وعليها 4 صوصات. صوص بيستاشيو، وصوص تقريبا شوكولاته وعليها قطع شوكولاته من فوق، وصوص ده تقريبا كراميل، وده تقريبا اللوتس. طيب تعال ندوق اول حاجه معانا الكراميل. طيب ده شكلها. بسم الله. امم حلوه. لا قويه. جلاش طري، مش ناشف قوي. لان هم بيعملوه على الجريل بالسمنه، فبيبقى عامل زي الفطيره، زي الفطيره كده بتاعت الفرن، بتبقى طريه بس بالظبط بالجلاش. بالظبط. ف وطعم الكراميل هنا مش اللي هو الكراميل اللاذع قوي. لا خالص. طعمه حلو في الهادي، فطعمها حلو قوي. تعال نشوف البيستاشيو. تعال ندوق.
حلو، جميله. قويه قوي. صوص البيستاشيو عندهم جامد جدا. امم. لا صوص البيستاشيو تحفه. حلو. لا الصوصات عندهم بصراحه محترمه. وطعم الجلاش برضو كويس قوي، مورق وحلو وطري. الجلاش على فكره جواه زي كاستر، بص اه في حاجه زي كاستر كده بيضه جواه اهي. دي تقريبا اللي هي زي الحشو بتاع التمرية، امم. اللي هو بيبقى اللي هي العجينه اللي جواه بالظبط، دي. اللي هو دقيق وسميد وسكر وكده. حلوه قوي الشوكولاته. طبعا احنا ما جربناش لوتس عشان احنا مقاطعين، فيعني بس هي بتنزل كده. تنزل بالاربع اطعمه دول اساسيه. بالظبط. اه ما مش اختيارات. سعرها 120 جنيه يعني. في ظل الاسعار اللي احنا فيها دلوقتي انا مش عارف بصراحه هي كتير ولا قليل. لا هي حجمها كبير. هي طبعا لا يعني هي على سعرها حلوه جدا. هي دي كحجم 3 يقوموا بيها. يعني على كحجم، لا طبعا حجم حجم ليفل وحش. والطعم برضو طعم حلو وهتبسط بيها. وبس كده، ده كان فيديو النهارده. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. انا عن نفسي عجبني. انت عجبك؟ عجبني جدا لان انا جربت حاجات جديده الصراحه. وانا عجبني اكتر ان مصطفى معايا في الفيديو. حبيبي يا ابو علي. الله يخليك. فيعني ما تنسوش بقى تشتركوا في الاول عند مصطفى، واللي ما اشتركش في القناه عندي يشتركوا وفعل زر الجرس عشان يوصل له كل الفيديوهات اللي جايه. ولايكوك الجميل وشاركوا الاجمل. واللي بيتفرج علينا من فيسبوك ما ينساش اللايك والفولو، واكونت انستجرام في صندوق الوصف بتنزل عليه حاجات مش بتنزل على اليوتيوب. واشوفكم فيديوهات تانية كتير. شكرا ليكم. سلام. سلام. يعني سلام. لو حبينا نقول بقى تقييمنا للتجربه ككل او السندوتشات، هم 4 سندوتشات. فالتشيكن كلاسيك انا شايف ان هو كويس. انا رايي الشخصي قيمه مقابل سعر ب 50 جنيه زي الفل. ده رقم واحد فيهم على فكره. اللي هو الفرنساوي. ده لا ده الكلاسيك. ده الفرنساوي. لا الفرنساوي. انت بتتكلم على الكلاسيك دلوقتي. وانا قلت كلاسيك. والنعم. انا مش قصدي الكلاسيك خالص.